ألم أقل لك إنني وريجينا قد ودعنا بعضنا يا المدينة؟ لقد ظلت في قلبي لسنوات طويلة، وذلك لم يعد بنفع لا عليها ولا علي. منذ سنوات وأنا أحبك في صمت، ألم تلاحظ ذلك أبدا؟ ألم تشي بي عيني قط؟ ليلة حفل الاستقبال بعد فترة طويلة في إسبانيا، في تلك الليلة أدركت أنك كنت تنظرين إلي بهذه الطريقة، وأني كنت في انتظار عودة حبك هذا إلي. والآن ما هو شعورك الآن؟ أريد سماعها من فمك. إنني أحبك من كل قلبي يا المدينة، وانتظرت هذا الحب منذ وقت طويل. إن روحي تطوق إليك وقلبي يستشعر وجودك. كفى، لا تقل المزيد أرجوك. أنت لا تدرك أن قلبي يوشك على الخروج من صدري. أنت لا تتخيل كم تسعدني يا أليخاندرو، وكم حلمت طويلا بهذه اللحظة. طويلا. أحبك يا المدينة، أحبك. هذا الحب الذي أحسه نحوك أصيل وحقيقي. أقسم لي إن كلماتك صادقة يا أليخاندرو. أقسم إنك لن تجرحني فيما بعد. أقسم لي إنك أبدا أبدا لن تكف عن حبي. أقسم لك، أقسم لك، إن قبلت أن تتزوجيني سأمضي حياتي كلها غارقا في حبك. ستكونين حياتي، ملاذي، زوجتي، كل شيء. سأطلب يدك من فرناندو. لا. نعم نعم، سأطلب يدك من أخيك، لا يمكن أن يرفضني. لا لا، فأنا قد منحته أفضل سنوات عمري، وقد حان الوقت لكي أبدأ في اتخاذ قراراتي بنفسي. حسنا، إذن هل أعتبر أن هذه إجابة بنعم؟ ولدت لكي أحبك يا أليخاندرو. بالطبع أريد أن أكون زوجتك يا حبيبي. أنا لا أصدق عيني، لقد كدت تقتلينني فزعا. أنت تشبهين تماما المرحومة زوجة سيدي أليخاندرو. يقول البيض إن كل الهنود متشابهون. وهل أنا بيضاء؟ عملت لسنوات طويلة لدى سيدتي ريجينا، بل وربيت ابنها حتى أصبح رجلا، فكيف لا ألاحظ أنكما متشابهتان، كأنكما أختان توأمتان. هل سيدك تزوج بهندية؟ أجل، منذ سنوات طويلة تم تعميدها أولا، ثم أصبحت امرأة إسبانية، كانت محاربة مثلك. الأغراب لا يحبون الهنود في العادة. ولكن سيدي أليخاندرو مختلف، فهو يملك قلبا كبيرا عامرا بالحب، ولهذا تولى حمايتك.